السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ هذه تحويسه بطوموبيل داخل ملعب تيزي وزو. كيما راكم تشوفوا الصطاد يبان منا، راهم داروا هذاك كيف يعيطولو السياج الخارجي. ومن بعد كي تدخل داخل باه تلقى واسمو هذوك كونطروليو la carte تاعك وال billet ال billet اللي دخلت به، فهمتوني؟ voilà، هذه فيديو حصري من داخل ملعب تيزي وزو، تحويسه globale. وهذاك اللي مليح c'est stade تاع كيف عيطول العاب القوى تاع l'athlétisme منا بوخالفه، وهذا كاع c'est un passage piéton، منا يجيو les supporteurs يدخلو الجهة التحتانيه من جهة بوخالفه. هذايا ماشي تاع طوموبيلات، انهم دارو هكذا مؤقتا برك، mais هذا ستاد بوخالفه، ستاد تيزي وزو من جهة بوخالفه. ومنو رانا داخل من هذاك اللي مليح c'est ملعب ألعاب القوى. من stade principal دوك نسيو ندخلو هنا باش تشوفو la grandeur برك تاع ستاد، مع المنظر مليحة مع ال coucher soleil شباب. هنا راه ماركيت حاجة 50 ولاية هنايا، 58 ولاية هنايا. راني شفت matricule 39 28 09 16، كاع الناس تخدم تسترزق، هذه حاجة مليحة. أنا ماذا بيا نشوف algérien اللي يخدم حوايج هذو، ماشي واحد براني. هذا سكالي يطلع على الوسمو، يطلع الملعب ألعاب القوى، ومنا يدخل direct لل stade. كان تكمل وتدخل منها direct لل stade، تدخل direct لل stade، فهمتوني؟ هاي الدخلة تاع ستاد، وهذيك البلاصة normalement c'est l'hôtel، راني درت عليها vidéo déjà، فهمتوني؟ هذه الدخلة direct تدخل ستاد. تقدر تدور مليح، راكو تشوفو الدخلة هذيك، الدخلة هذيك تدخل لك direct لل terrain. نقدرو نديرو دورة مليح، فهمتوني؟ نشوفو اذا نقدرو نديرو، parce que ملعب كبير بزاف. انا من قبل عجبني براقي، mais من حيث واسمو من الضخامة وكذا، تيزي وزو كبير كبير، فيه بزاف خدمة. شتو ال vol هذا شحال فيها؟ شوفوا شحال من les espaces هذو كاع لازم يعمروهم، لازم. Les escaliers طلعوا الفوق. هذه من جهة تاع جهة côté nord، من الجهة الشمالية. كاين زوج دروج كبار يطلعوا ل stade 3 وال quatrième يطلع من هنا côté nord، côté ouest. نشوفوا لي هادي من الفوق. ستاد بحر. هنا واقيلا الخرجة هذيك راني درت عليها فيديو، مازال ما خدموهاش. ندورو منو. ديما راكم في قناة المهندس المعماري، راكم مع الفيديوهات الحصرية. اليوم تحويسة داخل أكبر ملعب جديد في الجزائر. شوفوا ال reflet تاع الضوء شباب بزاف. تابعوا الصفحة تاعنا، ان شاء الله نجيب لكم كل جديد. الخطرة الجاية لازم نروح للملعب تاع، نروح للسطاد تاع دويرة وتاع براقي، عندي بزاف ما رحتش ليهم، لازم ندير لهم تحويس. راهي 6:45 ومازال راهم يخدموا في ملعب تيزي وزو. كاينه حاجة ثاني، الضوء داروه، l'éclairage داروه، كاين بزاف des espaces داروا لهم l'éclairage كيما راكم تشوفوا. الكراسة يديروا فيهم، راني درت عليهم فيديو، ومن بعد تشوفوا الفيديو تاع على الكراسة. درت plusieurs vidéos ومن بعد نبارطاجيهم مور بعضهم. هذه بو خلفه. شوفوا شحال فيهم les voiles، ماشي حاجة سهلة، ماشي حاجة سهلة كاع. L'avancement راني نقدرو انايا 90%، 90 92%، ما بقاش بزاف. دروك راني خارج من ملعب تيزي وزو. شوفوا شحال هادو les ponts هادو، دخلت من الفوق وراني نخرج من تحت دروك. باه تشوفوا برك la grandeur تاع ستاد. وهذاك اللي مليح اللي شفناه قبيلة، هذاك هو ملعب العاب القوى. هاو الطالب هذاك هاز ملعب العاب القوى، ومن ايام ستاد تاع واسمو تدريبات. وانا دوك نخرج من ندور منا باه ما نمركاش. Voilà هذا هو ملعب العاب القوى. راني غلطت في الخرجة، نخرج من الفوق. نكملو الفيديو تاعنا. هذا من الفوق اللي هنايا فوق هذا ال talus ملعب العاب القوى. هنا السطاد منظر شباب هكذا. اللي تريكلامي في شجرها وشجر راه داروه tour tour. Donc نخرج، لازم عليا نطفي الفيديو. يعطيكم الصحة، دوموا متابعين الصفحة، صحيتو.